ريسك بيولوجيك في الحقيقه هو موضوع الساعه. Lorsqu'on parle de corona, et on parle de la contagion, et on parle de la transmission des virus entre personnes, donc on est dans le risque biologique. Et après, on va voir la deuxième partie de cours d'analyse, c'est les risques animaliers, c'est-à-dire les risques liés aux animaux, que ce soit les animaux domestiques ou les animaux sauvages, parfois qui sont au niveau des chantiers. Alors, les risques biologiques, déjà, sont des définitions, un agent biologique. Donc, lorsqu'on parle de risques biologiques, c'est-à-dire qu'il y a un agent biologique, il y a soit des bactéries, soit des champignons microscopiques, soit des virus, soit des parasites. Alors, on a les agents biologiques. La plupart des agents biologiques sont des êtres vivants, microscopiques, et qui sont invisibles à l'œil nu. Ils sont présents partout, chez les êtres vivants, dans l'environnement et dans les milieux de travail. On les classe en grandes catégories. Donc, on a plusieurs grandes catégories, mais il y a plusieurs éléments, les bactéries, les virus, les champignons, إلى آخره. Alors, on va voir un petit peu les agents biologiques et principalement le mode de transmission, comment ils se transmettent, et les actions de prévention et de protection vis-à-vis les agents biologiques. Alors, on parle de transmission des agents biologiques. وهذا هو المشكل عندنا خايب بزاف، وانا كينتقلوا من واحد الانسان ولا من واحد الحيوان لواحد المكان، وكننتقلوا عند انسان اخر ولا حيوان اخر ولا ننتقلوا لمكان اخر. Alors généralement كنقولوا les agents biologiques se transmettent en suivant une chaîne de transmission. Une chaîne de transmission depuis le réservoir d'agents biologiques jusqu'au l'hôte potentiel. Et là on parle de واحد جوج سميات. On parle ديال الريزرفوار، هذا مهم تعرفوه. الريزرفوار بالعربيه هو الخزان، وإفيكتيفمون ملي كنقول عندنا واحد لاجون بيولوجيك كنقولوا واش هذاك السيد اللي فيه راه كيتسمى الخزان، يعني هو لو بورتور ديال داك لاجون بيولوجيك، سوا اون بكتيري، دي بكتيري، سوا دي فيروس، سوا دي شامبينيون، سوا دي بارازيت. وهذاك اللي ريزرفوار يعادي وكيدوز العدوى لواحد السيد اخر اللي كيتسمى لوت، اللي هو المضيف. هذا هو اللي كيدوزها. هذا المضيف في الاول كيكون صحيح ما فيه والو، ملي كتجيه هذاك لاجون بيولوجيك كيولي هذا حتى هو بدورو كيولي ان ريزرفوار. ملي كيولي ان ريزرفوار حتى هو كيدوز لواحد اخر وكيولي حتى هو الاخر اللي كان كيولي هوت، ومن الاخر ملي اين فوا كيدوز حتى هو داك لاجون بيولوجيك كيولي بدورو ريزرفوار. اذا كتولي عندنا اون ترانسميسيون من واحد لواحد، من حيوان لحيوان، ولا من انسان لانسان، ولا من ماده لماده، وهنايا كتولي عندنا اون شين دو ترانسميسيون. اذا هنايا شنو هو الحل اللي عندنا؟ الحل الوحيد اللي كنخدموا به في هذه المسائل هذا هي سي il faut couper cette chaîne. صافي ميم الا بغيتي تداوي واحد ولا تداوي جوج ولا 10 تقدر عليهم. بار كونتر الا كانت اون ترانسميسيون دو ماس، يعني واحد كيعادي 10 ولا 10 كيعادي 10 اخرين هي 100، وال100 كتعادي 10 اخرين هي 1000، وال100 وال1000 كيعادي مثلا ثاني، هنا كنولي فيه ان نومبر كثير بزاف وكيولي تري ديفيسيل. هنا اون بارل دو ليبيديمي et on parle aussi de la pandémie. Et donc, qu'est-ce que c'est le réservoir? Le réservoir, c'est le lieu dans lequel s'accumulent les agents biologiques. Il peut être vivant ou inanimé. Ça veut dire quoi? أي مكان، أي إنسان، أي حيوان، أي بلاصة اللي كيتجمعوا فيها les agents biologiques كتسمى un réservoir. تقدر تكون شي حاجة اللي هي حية، وتقدر تكون جماد. مثلا عندنا مثلا واحد لو سول، وداك لو سول مثلا حطينا فيه مثلا لي ديشي ميديكو، ودوك لي ديشي ميديكو عامرين بلي اجون بيولوجيك، غادي كونطامينيك لو سول. اذا داك السول ولا ان ريزرفوار. كاين عندنا واحد الخاصيه هو انه في لي بكتيري ولي فيروس فيهم انواع بصفه عامه لي اجون بيولوجيك. كاين اللي كيديفولبا كيتكاثر الا كانت كاينه الاكسجين، وكاين اللي كيتكاثر واخا ما كاينش الاكسجين، وكاين اللي كيتكاثر الا عنده فين يتكاثر وعنده مواد عضويه اللي غادي يعيش بها باش يتكاثر، وكاين اللي كيعيش واخا ظروف ماشي ملائمه كيتاقلم مع المكان اللي هو فيه وكيبقى عايش فيه.
وكاين مشكل اخر الكبير بزاف هما هذوك لي ترانسفورماسيون ديال لي زاجون بيولوجيك، يعني كيبقى سكون ابل لي ميوتاسيون، كيكون في شكل كدوز واحد المده كيتحول لواحد الشكل اخر، بحال شي وقع مثلا ديال كورونا. كورونا فيها بزاف الانواع حتى هي. اذا هنا اون باغ ديال ريزيرفوار، سي لو lieu donc c'est un lieu dans lequel s'accumulent كيتجمعوا les agents biologiques. il peut être vivant يعني انسان حيوان اي حاجه، ولا يكون جماد. عندنا لي فيفون et les inanimés. شنو هما الانواع اللي فيهم؟ ça peut être tout ou partie d'un être humain. يعني كاين دي زاجون بيولوجيك اللي كيعيشوا في لابو، كاين اللي كيعيشوا في لاباري ريسبيراتوار، كاين اللي كيكون في لا ساليف، كاين اللي كيكون في لو سون انسي دو سويت. ودان انيمال هذا يكون في الكوير ديالو، في لا لين، في لا سيرفيل الى اخره. اذا هذا بالنسبه للحياه الانسان شي حاجه اللي هي حيه، انسان ولا حيوان. دونك هنا يكون ان ايمان ولا يكون انيمال. بحال مثلا لو كان مثلا ديال لي شامبينيون، فين كنلقاو لي شامبينيون جينيرالمون في لابو، مثلا ديك الكزيما، مثلا ديك الحكه ديال اللحم، داكشي سو سون دي زاجون بيولوجيك اللي كيكونوا او نيفو ديال لابو. دي السل دونك سي لاباري ريسبيراتوار، هادشي ديال الكورونا سي لاباري ريسبيراتوار. كاين دي فيروس كيترانسفيرمون في لا ساليف، بحال مثلا هاد الكورونا كيمشي مع لا ساليف ويسمى كيكحب ولا كيعطس كيلوح على برا. وكاين عندنا دي الاخرين اللي كيكونوا في لو سون الدم، بحال باغ اكزومبل لو كا ديال السيدا. الوغ بور سو كي انانيمي، اذا ça peut être le sol يعني agent du tétanos, l'eau, virus de l'hépatite A, les agents du choléra ou un objet contaminé, par exemple les seringues abandonnées. Donc on parle de seringues, on parle de chiffons, on parle des déchets médicaux comme par exemple les outils utilisés. Donc هذوك راهم يا جماد مي راه ملطخ بواحد الدم ولا ملطخ بواحد الصليب ولا بواحد الماده الانسان اللي فيها هذاك لاجون بيولوجيك لاصق فيها. اذا هذاك اللي كيتسمى لاصق كيولي عندنا كيتسمى ان ريزيرفوار. بوركوا واحد مجموعه فيه واحد المجموعه ديال لي زاجون بيولوجيك. تري بيان. اذا لو ريزيرفوار كيس كيل شيرش؟ il cherche à envoyer اللي دخلتي عنده ديك الساعه وليتي اون غولاسيون معاه. اين فوا تولي اون غولاسيون معاك كتولي انت هو اللوط هو المضيف. اذا هذاك لاجون بيولوجيك كينتقل من الريزيرفوار لعند لاجون بيولوجيك، عند اللوط اللي هو المضيف. الوغ جو اكسبليك ان تي بو شويه هكا في الديسان. غادي نشوفوا اول حاجه عندنا واحد الانسان ولا حيوان اللي كيكون عنده في الاول هو اللي خدا داك لاجون بيولوجيك. الوغ ناخذوا هنا مثلا لو كان تنصم واحد انسان خدا واحد لاجون بيولوجيك. هنايا اون باغ مثلا ديال انوم ولا سوج ديال انوم افيك اش ماجيسكول، راه كيعني الرجل كيعني المراه. هذا سيبوزون عنده دي زاجون بيولوجيك. الا خلينا محصر بوحدو وما خديش شي حد دخل معاه كونتاكت معاه، واش يمكن له يعدي شي حد اخر؟ لان ما يمكنش. مي الا دخل واحد السيد اخر اللي هو سميتو لوط، هو المضيف، ودازت ليه هذاك لاجون بيولوجيك بطريقه من الطرق، سواء عن طريق لا ساليف، سواء عن طريق الدم، سواء عن طريق الاحتكاك اللمس، سواء عن طريق اي مهم طريقه باش كيدوز هذاك لاجون بيولوجيك سافير ديريكت ولا انديريكت. هذا اللوط كيتحول براسو كيولي ريزيرفوار. اذا هذا الريزيرفوار اش غادي حتى هو غادي غيدوز لواحد اخر، وهذا غيدوز لهذا، غيدوز لهذا كيما دوز الاخر، غيدوز لواحد اخر انسي دو سويت. هادو بدورهم اش غيديروا حتى هما غيدوزوا وحدين اخرين. اذا هنايا فين ولينا في اون شان ديال لا ترانسميسيون ديال لي زاجون بيولوجيك. وهنايا اون باغ ديال العدوى اللي كتنتقل بواحد الطريقه اللي هي كبيره بزاف، وكتولي عندنا واحد اون ايبيديمي ولا زادت بزاف ولا تشاد في قارات بزاف وفي امكنه متعدده. اون باغ دو لا بانديمي. الوغ في نظركم هنايا اشنو هو الحل؟ الحل واش غنبقاو نتريتيو هاد الناس كاملين كلهم ولا خاصنا نديرو بطريقه اخرى؟ الطريقه الصحيه الاولى هي اللي كيقول لك هي il faut éviter هاد لا ترانسميسيون ديال لي زاجون بيولوجيك.
Ça veut dire quoi? هذا السيد اللي عنده لاجون بيولوجيك il faut le confiner. On parle de confinement, il faut le confiner. هذاك لو كونفينمون ما تخليش باتصال مع الناس اخرين. اذا ما كانش اتصال مع الناس اخرين هادو ما غاديش يكونوا، هاد لي ليزون ما غاديش يكونوا. اذا ولي باش غنداويو هاد المجموعه ديال الناس كامله غادي نبقاو نداويو غير هاد السيد هذا باش هو سميتو يحد لنا هذاك المرض وكنقضيو على هذوك لي زاجون بيولوجيك اللي كاينين فيه. اذا هذا هو الطريقه باش كنخدموا. مي عندنا هاد الطريقه اللي كنهضروا عليها ثاني هي كيفاش كينتقل من واحد لواحد. هاد لي مود دو ترانسميسيون هنا اون بار ديال دو مود دو ترانسميسيون، كاين واحد الاول وكاين الثاني. كاين لا ترانسميسيون كونابيل ترانسميسيون ديريكت. مثلا واحد السيد مثلا واحد سلم على واحد ولا مثلا هضر معاه وخرج داك مثلا في اللوكا ديال كورونا وخرج داك التفال ولا التشاش اللي خرج من فمو كيوصل للسيد الاخر، دونك هنا ولات من كونتاميناسيون ديريكت. وكاينه لوطخ كونتاميناسيون اللي كتسمى انديريكت. هاد انديريكت هاد السيد اللي هو الاوت راه ما عنده حتى شي حاجه باردون ما تلاقاش مع شي سيد، ولكن راه دوز هذا ما يدوزش لوط، دوز مثلا في واحد المساحه مثلا ان اوبجي اللي توشاه وداك لوبجي شكون كيتوشيه لوط. اذا هذاك لوط كيدخل ان كونتاكت مع داك لوبجي. اذا هذا الريزرفوار الى كونتامين دو فاسون انديريكت الى كونتامين ان اوبجي، وداك لوبجي هو السيد الاخر اللي جا مسو ووقع له فيه داز ليه لاجون بيولوجيك. هنايا تو سكي ديريكت عندنا فيه ان تو ديال لاتانت كيكون طالع بزاف. بار كونتر ملي كنهضروا على l'indirect, c'est en fonction de la durée ديال لا بريزونس ديال لاجون بيولوجيك في داك لوبجي. حيت كاين عندنا كنعرفوا هنايا لاجون بيولوجيك، كنعرفوا من لاجون بيولوجيك ملي كيبقى عندنا واحد المده طويله باش يبقاو عايشين سورتو لي فيروس. اذا خرج من الريزرفوار، يعني المكان اللي كنعيش فيه وتكاثر فيه ولا فيه كثير بزاف، اذا خرج منه عنده ان ديوري دو في ليميتي. ديك لا ديوري دو في ديبون ديال السطح، النوع ديال السطح، سوا لا بو سوا دو تيسو سوا او نيفو ديال الميتال سوا او نيفو ديال البلاستيك الى اخره. الوغ اللي نعقلوا اللي حنا مزيان هنا في هذه الحاله ديالنا هو ان كل ما تريتينا هذا وكل ما قطعنا هاد لي شين هادو كل ما كنربحوا وما كنخليوش العدوى تنتشر. وهذا هو لوبجيكتيف ديال الدرس ديال اليوم. كومون فير بور ايفيتي هاد لا ترانسميسيون ديال لي زاجون بيولوجيك. الوغ نرجعوا للكور ديالنا. غادي نمشيو عند لوطر بارتي وغادي نشوفوا هنايا لا ترانسميسيون. هاد الترانسميسيون كيفاش كدوز؟ نهضروا عندنا لينالاسيون، كونتاكت افيك لا بو او لي ميكوز، inoculation ولا انجيستيون. اشنا هما هادو؟ اون فا لي زيكسبليكي. اول حاجه انالاسيون سو لي غوتليت ايميز لور دو لاتو. الانسان ملي كيكحب كيلوح واحد المجموعه ديال التشاش من فمو. هادو هنايا هادوك التشاش الا كان لاجون بيولوجيك كيكون فيهم، دونك غادي يمشيو عند السيد الاخر اللي غادي يكون اون فاس معاه كيهضر معاه ولا يكون في لونفيرونمون ديالو في لونتوراج ديالو. بوسيير كونتاميني باغ دي فيون دوازو، كتكون واحد الغبره اللي فيها واحد دي زاجون بيولوجيك وديك الغبره الانسان كيشمها. الا شمها الوغ لا داكشي كيدخلوا للذات ديالو لداخل. هذوك لي زاجون بيولوجيك كيمشيو كيستقروا في الصدر ديال الانسان، كيدوزوا ليه الدم ديالو و ils peuvent faire des dégâts اللي هما كبار بزاف. Les aérosols des produits par l'utilisation de jets d'eau ou à haute pression sur des surfaces contaminées. وهنا كنعرفوا ثاني كاملين بان مثلا كنستعملوا دوك لي لافور ولا لي سيستيم دو لافاج ا هوت بريسيون. ملي كيضرب في الارض كيخرج واحد التشاش بحال الضبابه كتولي. هذيك الضبابه الا كانت كونطاميني مع ان سول كونطاميني دونك تولي كونطاميني، وملي كدوز عند الانسان وكيشمها وكيستنشقها دونك كتدخل ليه داكشي للصدر ديالو. هنا ابار لو بروميير مود سي لو مود دو انالاسيون. عندنا المود الخطير بزاف اللي كنلقاوه بزاف هو لو كونتاكت افيك لا بو او لي ميكوز. هنا كنبار بروجيكسيون دو سال دون لي يو pour des mains contaminées au visage ou aux yeux. إذا فين ولا غادي غدوز؟ غدوز اترافير لا بو، غدوز اترافير لي زيو، اترافير لو فيزاج. مزيان علاش؟ كومون فيغ؟ لأنه هاد الحالة هو عندنا سي سوا اون بروجيكسيون ديال ان برودوي سال
ان برودوي كونتاميني اللي تلاح عليك تقاس عليك من عند ريزرفوار، سوا مسيتي بيدك شي حاجه اللي هي كونتاميني. مثلا السيد خرج مثلا من لي طواليت، الى توشي البوانيي، هو مثلا فيه مثلا واحد الفيروس ديال مثلا ديال فيه واحد المرض مثلا ديال الكوليرا، ان اجون بيولوجيك الكوليرا مثلا. دونك الا توشي البواني، داك البواني حتى كيتوشها بيدو تا هويا كدوز له، ولا ان فيروس كيما كان النوع ديالو ان اجون بيولوجيك كيما كان كي بو ترونسمي بار لا مان. دونك اون فوا كتوشي داك البواني، ولا واحد لو بوطون ديال لاسونسور ورك عليه، ولا واحد البوطون ديال الانتيغيبتور، ولا واحد الباب ديال الباب حلو، ولا ديال الطوموبيله حلها، ولا ان اوتي في الخدمه هز واحد لوتي خدم به بيدو الا كونتاميني، كتجي انت من بعد كيجي واحد اخر من بعد كيسمن داك لوتي كيشدو، دونك كيدوزو لابو ديالو، هذيك لابو كيشدها سواء كدوز من لابو، سواء السيد كيهز ديك اليد ديالو اللي هي كونتاميني وكيمسح بها عينو، كيمسح بها نيفو، كيمسح بها فمو ولا كيديرها في فمو، دونك هنا كيدوز داك لاجون بيولوجيك للذات ديالو. اش كيولي هويا؟ كيولي هو بدورو ان ريزيرفوار، وداك لو ريزيرفوار كياخذ واحد المده باش ديك لاجون بيولوجيك كيديفلوبا، كيتكاثر، كيشد البلاصه ديالو، وديك الساعات كيبانوا العلامات ديالو في الانسان. بحال دابا دوكا ديال الكورونا يقدر ما يبان على 14 يوم. تيقول لك ديك سا كومونسا باغيتر من ابارتي ديال الكاتريام جور، النهار الرابع، النهار الخامس كدا تزاد شويه، نهار السادس تزاد شويه، نهار التاسع، مي ليطاب فينال هو سي 14 جور. ديك الساعه كتبان العلامات ديالو الا كان فعلا كاين في الانسان. عندنا لوطخ مود دو كونتاميناسيون سي لينوكولاسيون، اللي هو بيكور افيك باغ اون سيرينغ ابوندوني. وهذا كنلاحظوها بزاف. واحد الوقت ملي كانت ديك السيده كثيره بزاف وكانت الحمله على السيده، كانوا الناس كيلقاو بان لو مود دو ترانسميسيون تي جينيرالمون باغ لي بيكور. كان واحد السيد مصاب كيستعمل واحد البرا، وجينيرالمون الناس اللي كانوا كيديروا الله يسر لا دروغ، دونك كيستعمل ديك البرا وكيستعملوها بزاف الناس. اذا ديك الساعه البرا راها عامره بالدم، كيدخلها واحد الذات ديالو، دونك صافي اون ترانسميسيون باغ انوكولاسيون. كاين لي كوبور افيك ان كوتو ان سيزو، اي حاجه ماضيه، رازوار، اي حاجه اللي كانت كونتاميني. وهنايا on parle aussi de tout ce qui se passe au niveau ديال لي دونتيست، لي ميدسان دونتيست. مثلا ميدسان دونتيست ملي كيخدم بواحد الانسان، الا كان داك الانسان كان فيه مثلا ان اجون بيولوجيك، جينيرالمون باغ ديال ليباتيت، ودوك المواد اللي كيخدم بها ما تعقماتش مزيان، سادير نا با ايتي تريتي كونفونابلومون، الا خدم بها لواحد اخر سا بو جينيري ان باساج اون كونتاميناسيون ديال داك السيد اللي كان هو صحيح معافى ما فيه والو. Il y a les piqûres de tiques ou de moustiques. وهذو كنشوفوا بان بزاف الامراض au niveau ديال لافريك اللي كيكون عندهم هما دوك لي موستيك. جينيرالمون كتمشي كتواجه واحد السيد مريض ولا واحد المكان اللي هو معفن، وكتهز منه واحد المجموعه ديال لاجون بيولوجيك. ملي كتقرص واحد الانسان كدير في ديك الشوكه ديالها، كدوز له واحد المجموعه ديال لي لاجون بيولوجيك. وهنايا اون بار ديال التسيتسي، اون بار ديال بزاف الامراض اللي كانت كاينه au niveau ديال لافريك. عندنا لو كاتريام مود سي لانجيستيون، هذا هو اللي كيدخل عن طريق الفم، c'est-à-dire en portant les mains ou des objets contaminés à la bouche, en mangeant ou en fumant avec des mains contaminées. Alors هنا soit des mains contaminées، soit كناكلوا شي حاجه اللي هي ديجا كونتاميني. باغ اكزومبل كفته قديمه ولا شي حوت قديم، يسمى كياكلوا اش كيدخل تما دخل دي زاجون بيولوجيك للذات ديالو، وكتسموا هنا اون باغ ديال التسمم لي زانتوكسيكاسيون. C'est quoi les intoxications? Ce sont comme c'est des poisons, des agents biologiques اللي الانسان دخلوا للذات ديالو. Alors هاد لي مود هادو est-ce qu'on peut les éviter? Est-ce qu'on peut faire de la prévention? Effectivement, pour tout ce qui est inhalation, on peut faire la protection. ما نخليوش هاد اللي قلت لك يكونوا هاد السيد اللي كيعطس ولا كيكحب، نقول له مثلا بغيت تكحب ولا تعطس، استعمل المرفق ديالك ولا استعمل سميتو مشوار جوتابل. Les poussières, c'est-à-dire il faut soit arroser, soit faire des aspirateurs, ne pas balayer, on peut utiliser des aspirateurs. Et bien sûr, les aérosols, les aérosols, le jet, le sens de le jet, mais quand je le jet qui est donc il faut éviter pour orienter les aérosols produits, les jets à haute pression vers le nest. Et ça, c'est la prévention. La protection, comment on doit se protéger? Donc, automatiquement, tout ce qui est inhalation, on dit qu'on doit protéger l'appareil respiratoire, c'est-à-dire protection du nif ou du fond. Parce que nous avons des masques. Donc, les masques, il y a أنواع. كاين سميتو ال FFP1 ou le P2 ou le P3. هادو على حساب la taille et la dimension ديال les particules اللي كيشدوا دوك les filtres. وكاين des filtres, des masques biologiques.
ils sont conçus pour la protection contre les agents biologiques. Soit c'est les هزهم باش ما يخرجوش شيء ما يعديش l'entourage ديالو, soit اللي كيدير pour l'entourage باش ما يتعداش ملي كانت une personne ولا كان un réservoir حداهم. Contact avec la peau ou la muqueuse. Alors il faut que pour la prévention, c'est-à-dire utiliser la main gauche pour tout ce qui est sale, utiliser la main droite pour tout ce qui est propre, pour ne pas faire de contamination des produits par les mains. Il faut garder les moyens de transmission, ça veut dire une fréquence de nettoyage, de désinfection. Maintenant, les garde-corps, les poignets, les boutons des ascenseurs, les boutons des interrupteurs, les outils, il faut qu'ils soient désinfectés lorsqu'on passe d'une personne à une autre personne. Et il faut bien sûr utiliser les gants. Pour les gants, il y a des gants spécifiques pour les agents biologiques. Donc, les gants de manutention, les gants les gants chimiques, mais il y a des gants qui ont un symbole les agents biologiques. Tout ce qui est inoculation, c'est faire attention, éviter les piqûres, éviter d'être coupé, éviter d'utiliser des moyens ou des outils qui ne sont pas sains, qui ne sont pas traités, décontaminés. Et bien sûr, l'ingestion, c'est avoir toujours en tête soit l'yed moussra, contaminée par un agent biologique, donc soit makla moussra, soit un objet moussakh, ويلعبوا في فمه. وهذا كنلاحظوها بزاف في بعض الحالات الناس كيديروا عرق الصوص ولا عود الارق كيبقى كيخليه في الجيب ديالو كيبقى واحد المده كتر كيزوج كيخشيه في فمه ثاني كيدير بهم بلا ما كيكون نقي بلا ما يكون كونسيرفي مثلا في واحد التيوب ديال البلاستيك. alors là ça provoque beaucoup de problèmes relatifs à la transmission ديال هاد les agents biologiques. Est-ce que c'est clair الاخوان? Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que c'est clair? Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que ça c'est bon? C'est bon? Oui, c'est bon, c'est bon. Très bien. C'est bon,